بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد خاص بتصحيح لي زيكزامان فينال في جافا. والاكزامان اللي عندنا اليوم كيقول écrivez en Java la définition de la classe integer 7 telle que chaque objet integer 7 soit un ensemble qui peut contenir des entiers naturels compris entre 0 et max. اليوم غنحاول نديرو une classe كتمثل لي زونسومبل اللي فيهم الاعداد. مثلا ان انسومبل فيه الاعداد من 0 حتى ل 5. هذا كيتسمى ان انسومبل 0 1 2 3 4 5. سي ان انسومبل دو نومبر. الوغ هنا قالوا لنا بان غدير ان انسومبل غادي من 0 حتى الماكس، وقالوا لنا تما بان ماكس étant une constante que vous pourrez définir à la valeur 100 par exemple. يمكن لي نعطي الماكس 100. اذا غنكري une classe integer 7 وغنكري une variable max غتكون une constante فيها 100. إذا نجيو نكريو بعدا البروجي ديالنا. نسميه إكزامان جافا. إكزامان جافا فينيش. نكري une nouvelle classe جافا كلاس نسميها integer 7 فينيش. صايي هاهي لا كلاس ديالي، وغنكري هنا une variable constante. فغندير private final وغتكون دو تيب entier ونسميها max ونعطي فيها 100. L'ensemble devra être implémenté en utilisant un tableau de booléen de taille fixe max. L'élément TI du tableau étant true si l'entier I est dans l'ensemble false sinon. هذه هي المسألة اللي صعيبة واحد شوية، خصها واحد شوية ديال التركيز باش تضبط، باش غنعرفو بان واحد العدد كاين في لونسومبل ولا لا، بناء على واحد لو طابلو دو فالور بوليان. فالور بوليان يعني لاكاز في الطابلو يا اما غيكون فيها ترو يا اما غيكون فيها فولس. فاذا كان في تي اي ترو اذا العدد اي كاين في لونسومبل. مثلا تي زيرو اذا كان في لاكاز الاولى في الطابلو ترو فزيرو كينتمي للونسومبل ديالنا. تي 99 الا كان فيها ترو فالعدد 99 كينتمي للونسومبل ديالي. اذا غنكري واحد الطابلو فيه ترو فوس ترو فوس ترو فوس. فيما لقى ترو راه لانديس ديال ديك لاكاز ينتمي للونسومبل، فيما لقى فوس راه لانديس ديال ديك لاكاز ما كينتميش للونسومبل ديالي. اذا نحتاج ان طابلو دو تيب بوليان السعه ديالو 100. نجي نكريه private boolean طابلو ونسميه طابلو، وغنخلي l'initialisation تندخل الكونستركتور. اش قالك هنا؟ l'ensemble devra قرينا هادي. l'instanciation de la classe permettra d'obtenir un objet représentant l'ensemble vide. tous les éléments du tableau auront false. يعني غير نكري un objet من لا كلاس integer 7 خص يكري ان انسومبل خاوي ما فيه حتى اليمون مبدئيا، يعني كاع لي كاز ديال الطابلو فيهم فاص، لان لو كان فشي كاز ترو معناها العدد كينتمي لونسومبل. بما ان كاملين فيهم فاص يعني ما كاين حتى عدد في لونسومبل، هو اللي كنسميو في ديال لونسومبل فيد. اذا لا كرياسيون دو شاك اوبجي غيكون ان انسومبل فيد مبدئيا، عاد حنا نزيدو فيه من بعد. اذا غنكري كونستركتور باغ ديفو، نجي هنايا كونترول اسباس ها هو كونستركتور باغ ديفو، ونجي لداخل وغندير لينيسياليزاسيون ديال الطابلو. اذا طابلو ايكالا نيو بوليان او لا طاي ديال الطابلو ديالي 100 دوزون ماشي دوزال. اذا دابا غير لينيسياليزاسيون ديال الطابلو، بان الطابلو راه فيه 100 كاز، ولكن لي كاز ديال الطابلو كاملين راني ما انيسياليزيتهمش. و اون فاريابل بوليان اذا ما انيسياليزيتيهاش كيكون فيها فولس. اذا شاك كاز في الطابلو هذا رانا مبدئيين فيها فولس. اجي نكملو القرايه. ان اوبجي integer 7 pourra réaliser les opérations suivantes. alors هادو هما لي ميثود اللي غيكونوا في لا كلاس ديالي. put qui permet de mettre un entier dans l'ensemble. اذا put هي باش كنزيد ان اليمون في لونسومبل ديالي. نجيو نديرها public void put وغنعطيكم بارامتر لو نومبر اللي غنزيد في لونسومبل ديالي. int nombre un entier
واول حاجه خصني ندير خصني نتاكد واش هذا لو نومبر كينتمي للمجال 0 100 لان الا ما كانش في المجال 0 100 راه ما خصنيش نزيدو في لونسومبل ديالي قلنا لونسومبل ديالي مكون من الاعداد من 0 حتى 100 اذا غندير اون كونديسيون if nombre supérieur ou égal à 0 et nombre inférieur ou égal à max. بإمكاني هنا ندير طابلو بوان لينت ولكن بحال بحال لأن الساعة ديال الطابلو هي ماكس فدير ماكس أو دير طابلو بوان لينت. يعني هنا كنقول إذا كان العدد محصور ما بين 0 و ماكس دير لي واحد الخدمة از دير لي واحد الخدمة أخرى. نجي هنايا از إذا كان العدد محصور ما بين 0 و 100 إذا مسموح لي نزيدو في لونسومبل ديالي. وباش كنعرف واحد العدد راه تزاد في لونسومبل ديالي لاكاز الموافقة ليه في الطابلو سيكون فيها ترو. إذا هادشي اللي غنجي ندير غنجي نبدل لاكاز الموافقة لداك لو نومبر في الطابلو نرجعها ترو. فغندير طابلو نومبر وندير هنا إيكالا ترو else. هنا خصني نعطي ان ميساج بان العدد اللي عطيتي ميمكنش يتزاد في لونسومبل ديالي. اذا سيستم .out.println ce nombre ne peut pas être ajouté à l'ensemble. طيب هذه la méthode put. نرجع نكملو remove qui permet d'enlever un entier de l'ensemble. Là, j'ai un public void remove on appelle int number. Le nombre اللي باغي نحذف من l'ensemble ديالي. هاو غندير لا ميم شوز غندير اون كونديسيون هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في. اذا كان العدد محصور ما بين الصفر وما بين ماكس رجع ليا لاكاز فيها فولس معناها العدد ما كينتميش لونسومبل ديالي يعني حيدته من لونسومبل ديالي كان فيها ترو فرجعتها فولس يعني حذفت العدد من لونسومبل ديالي. ايوا ولا كان هذا لو نومبر هذا ما كينتميش لهذا المجال هذا ما ندير حتى شي حاجه ما غنديرش هنا كاع از. بامكاني ندير از هنايا ونافيشي ان ميساج شبيه لهذا كاع ما غنديرهاش كاع. اذا كان العدد محصور ما بين 0 و 100 حيدوا ليا من لونسومبل ديالي. اذا كان ما محصورش ما بين 0 و 100 ما دير حتى شي حاجه سيدي. زيد نقرا contains qui indique si un entier appartient à l'ensemble. اذا هاد contains غترجع لي ان فالور بوليان true اذا كان العدد كاين في لونسومبل false اذا كان العدد ما كاينش في لونسومبل. هنا غنجي public boolean contains ونعطي هنا un nombre. إذا هذه c'est une méthode qui prend un paramètre وكترجع ليا une valeur. il retourne une valeur. تحت الساعة هنا ما كناش كنرجعو une valeur هادشي كنا كنديرو لو تيب void يعني ميثود ما كترجع حتى شي حاجة. boolean يعني ميثود كترجع une valeur boolean. ولاحظوا هنا راه كيدير لي واحد شوية د الحمورية كيتسناني ندير ليه دو مو كلي return. الا درتيش return هاد لا ميثود ما تسمحش لك تكومبيلي. فهنا غنجي ندير اون كونديسيون اذا كان كينتمي رجع ليا ترو اذا ما كانش كينتمي رجع ليا فولس. اذا if tableau nombre égale true ما معنى طابلو نومبر ايكالا ترو يعني لا كاز الموافقه لداك لو نومبر في الطابلو ديالي فيها ترو يعني لو نومبر ديالي كاين في لونسومبل. هادشي اللي غندير انا غنرجع return true else return false. يعني الا كان لاكاز الموافقه لو نومبر اللي عطيتيه هنا كوم ان بارامتر فيها ترو فعلى هاد لو نومبر هذا ابارتيان لونسومبل ديالي. ففي هاد الحاله رجع ليا ترو. لا ميثود contains غترجع ليا ترو. في حالة ما اذا كان هاد كونديسيون ما متحققاش يعني هنا ايكالا فولس فرجع ليا فولس. وكاينه واحد الطريقه باش ندير هاد لي كاتخلين في اون سول لين هنا فغنديرها حتى هي هنا غير باش نوريكم لي دو ميثود. غندير لي ريتيرن طابلو نومبر. هادي طريقه مختصره باش دير هاد الربعه ديال لي لين كاملين كتقول ليه رجع ليا لا فالور الموافقه لو نومبر في الطابلو ديالي كان فيها تو غيرجع لك تو كان فيها فولس غيرجع لك فولس. وكتطلع لنا هذا لي اون ايرور لان انا ما بقيتش محتاج هادي. طيب جو بو ليمين فنكومونتيها باش نخلي لي دو
ميثود، ما كاين جوج طرق باش نافيشي لا ميم شوز. هنا غيبقى اشكال واحد ما انتبهتوش ليه، هو انه اذا كان العدد اللي عطيتو هنا ما كينتميش للطابلو ديالي، فمازال ما تستش ديك الكونديسيون. فهنايا في هاد الكونديسيون هادي نرجع هادشي، غنزيد اون اوتر كونديسيون، غندير لي هنا and n هادو كوبيون كونترول سي هنايا كونترول في، يعني اذا كان لاكاز في لو نومبر فيها ترو و لو نومبر راه كبر من زيرو و لو نومبر راه صغر من ماكس، يعني محصور ما بين زيرو و 100 و لاكاز ديالو فيها ترو، عاد رجع ليا ترو. الا وحده من هادو ما تحققاتش، يعني مثلا هادي ما تحققاتش، العدد كان صغر من زيرو، غيرجع ليا فولس، يعني هاد العدد راه ما كاينش في لونسومبل ديالي. كان العدد كبر من ماكس، فهاد الكونديسيون ما بقاتش متحققه، فتا هنا غيرجع ليا فولس. كان العدد محصور ما بين 0 و 100 ولكن لاكاز ديالو فيها فولس، فهاد الكونديسيون ما متحققاش، فغيرجع ليا فولس. ايوا دابا الا بغيت ندير لا ميم شوز في هاد الطريقه هادي، فغنجي نحل هنا القوس ونسدو هنايا ونكوبي هادو ونديرهم هنا. دابا بامكاني كومونتي هادشي، اذا كنقول لي رجع ليا ترو اذا كانوا هادو ثلاثه كاملين صحاح، هذا هو معنى اي. ما كتكون صحيحه هاد الكونديسيون كامله حتى كتكون هادي صحيحه وهادي صحيحه وهادي صحيحه. الا كانت وحده فيهم ما صحيحاش رجع ليا فولس. نرجعو نكملو. كاردينال كي دون لو كاردينال دو لونسومبل لو نومبر دو سي زيليمون، يعني شحال كاين فيه من عدد. نجي بابليك كترجع ليا واحد العدد غيكون دو تيب اونتي، فغندير هنا انت كاردينال وما غتاخد هنا حتى بارامتر، انا محتاجتها حتى بارامتر. اش غيجي يدير؟ غيدور ليا في الطابلو ديالي كامل، وإلا لقى اون فالور ترو يزيد ليا فواحد الكونتور، فغنجي نكري هنا ان كونتور انت كونتور ايكال زيرو، غيبدا بزيرو. نطلع هنايا باش يبان لكم هادشي، ونجي وندور بأون بوكل فور في الطابلو ديالي، ففور بوليان نسميه ان. فين كاين هاد ان هذا؟ في الطابلو ديالي اللي سميتو اسم الطابلو طابلو. pour chaque valeur n في الطابلو اش خصو يدخل يدير؟ خصو يدخل يتيستي if n، يعني if n est égal à true، اش خصو يطلع هنا؟ الكونتور خصو يتزاد فيه، كونتور بلس بلس. وفاش تخرج من البوكل فور رجع ليا return كونتور. بدنا نعاود نشرح حاجه هنايا، انيسياليزيت واحد الكونتور بزيرو، ما حدي كندور في الطابلو وكنشوف واش لاكاز الموافقه لكل عدد فيها ترو. الا لقيت شي كاز فيها ترو فهذاك العدد كينتمي للونسومبل، فخصني نزيد في الكونتور. هادشي درت هنا، دور في الطابلو ديالك بلا بوكل فور ايتش ودخل تيستي if n راه كتساوي if n est égal à true، راه بحال هادو. يمكن لك دير لها هكذا، يمكن لك دير لها غير هكذا. if n يعني if n فيها true فالعدد الموافق لديك لاكاز راه كاين في لونسومبل، فخصي تزاد ليه في الكونتور واحد، فقلت ليه كونتور زيد ليه فيه واحد. اذا غيدور الطابلو ديالي كامل فين ما يلقى ترو يزيد واحد، فين ما يلقى ترو يزيد واحد. فاش يخرج من لابوكل فوق داك الكونتور راه فيه كاع البلايص اللي فيهم ترو، يعني فيه عدد العناصر ديال لونسومبل ديالي. نرجع نكمل القرايه. toString qui renvoie une représentation sous forme de chaîne de caractères de l'ensemble avec des accolades dans lesquelles les éléments seront séparés par des virgules. L'ensemble vide donnera جوج ديال les accolades هكا. زين اذا باغي نافيشي كما كنافيشيو لي زونسومبل ديالنا accolades وندير لي زيليمون سيباري بدي فيرغول، زيرو مثلا فيرغول واحد فيرغول جوج اكسيتيرا. نجي نكري اون ميثود toString. نجي هنايا public string غيرجع لي اون شين دو كاركتير toString اول حاجه غنانيسياليزي واحد لا فاريابل نسميها ريزولتا هي اللي غنرجع في الاخر، وغنانيسياليزيها بالاول اون شين دو كاركتير خاويه، وندخل ندور في الطابلو ديالي غنستعمل لا بوكل فور. اذا فور int i est égal à 0, point virgule i inférieur ou égal à max, point virgule i plus plus ندخل الداخل
هنا واحد المساله، ندير هنا لاكولاد ديال لوفيرتور لان لونسومبل ضروري ما غيتحل، اذا ضروري ما غتكون فيه هاد لاكولاد هادي. شفتها انا حليت لاكولاد هنا ودابا نسدها على فين. نجي دابا الا واحد ليليمون لاكاز اللي كاينه في الطابلو كتساوي ترو، اذا داك ليليمون راه كاين في لونسومبل فخصني نزيدو، اذا كاين اون انترس هنا. اذا اف طابلو اي طابلو اي يعني اف طابلو اي فيها ترو، هذا هو معنى هادي. يعني الا كانت لاكاز الموافقه لاي فيها ترو فداك ليليمون خصو يتزاد على ريزولطا. فغنجي ندير ريزولطا ايكالا ريزولطا، يعني داكشي اللي كان عندي في ريزولطا بلوس اون كونكاتيني مع لو نومبر اللي هو اي. اذا ريزولطا اش فيها مبدئيا؟ فيها هاد لاكولاد هادي الا لقى طابلو اي فيها ترو فداك العدد خصو يتزاد مول هاد لاكولاد هادي. فكنقول لي ريزولطا اللي كان عندي زيد لي عليه داك العدد وحطوا لي عاوتاني في ريزولطا. مثلا لو لقى طابلو زيرو فيها ترو خصو يدير لي هنا مول هاد لاكولاد زيرو ياك، فغيجي ريزولطا اللي كان فيه هاد لاكولاد غيلصق حداها اي اللي هي زيرو في هاد الحاله ويحطها ليا في ريزولطا. هنا كاين واحد الاشكال، شنو هو؟ انني كنجي وحطيت لاكولاد وصلت ليها العدد. هذه خدامه في المره الاولى فاش غادي نكتب لونسومبل ديالي اكولاد وغنكتب لونسومبل، ولكن في الاعداد اللي من المهم خصني ندير لا فيرغول. فخصني نفرق ما بين الحاله انه العدد الاول وانهم الاعداد اللي المواليه ليه. فغنجي ندير هنا اون كونديسيون if résultat point length supérieur à 1. شو معنى هادي؟ الا كان عدد الحروف في هاد الريزولطا هادي كبر من واحد، يعني احنا تجاوزنا هاد الحال لان الريزولطا دابا شنو فيه واحد. الا كان فيه واحد فخصني نجي نلصق ديريكتومون. الا كان فيه اكثر من واحد يعني راه كاينين راني زدت اعداد اخرين هنا، فخصني قبل ما ندير العدد الموالي ندير الفاصله. اذا غنجي هنا ندير els وهنا فين غنكوبي هذا كان غنهزو ونحطو هنايا تيكون الريزولطا فيه غير هاد لاكولاد هادي غتلصق ليا الريزولطا مع العدد مباشره. اما لو كان الريزولطا فيه اكثر من هاد لاكولاد هادي يعني ديجا درت شي اعداد فخصك تزيد الفاصله عاد تلصق. اذا غنكوبي هادي كونترول سي غنحطها هنا كونترول في، ولكن هنا غنكونكاتيني بليزيور فوا. لا بروميير فوا غندير فيها فيرغول وعاد نكونكاتيني مع الاي. لا يعني واقيلا ما عرفتش نشرح هادي مزيان، تبعوا معايا. ريزولطا مبدئيا في هاد لاكولاد هادي كندخل الطابلو الا لقيت طابلو اي فيها ترو يعني داك العدد خصو يتزاد لونسومبل ديالي، فخصني نجي نلصقو هنايا حدا هاد لاكولاد هادي ياك. ولكن الا كان هو اول عدد غنلصقو فغنجي نديرو مباشره. اما الا كنت ديجا داير اعداد اخرين فخصني نفرق ما بيناتهم فيرغول. فانا كنجي كنقول ليه الا كان هاد لاشين دو كاركتير هادي فيها اكثر من حرف، لان دابا هنا فيها حرف واحد، فاذا ولات فيها كبر من واحد هنا يعني كنقول ما بقاش فيها غير هذا، راه حنا ديجا زدنا فيها شي اعداد. فاذا ديجا زدتي فيها شي اعداد فقبل ما تزيد لي العدد اللي من موراه دير ليا الفاصله. اما الا كان الريزولطا ماشي كبر من واحد فراه حنا باقيين في هاد لو كا هذا. اذا شنو خصني ندير؟ خصني نلصق العدد مباشره من مور هاد لاكولاد هادي. كنتمنى نكون عرفت نشرحها. ايوا ومن مور ما نخرج من لا بوكل فور غنجي ندير ريزولطا ايكالا ريزولطا بلوس وخصني نزيد لاكولاد ديال الفيرميتور. غنسد لاكولاد هنايا وندير اون فيرغول ريتورن ريزولطا. اش داكشي ريتورن. هادشي فاش غندير ليه التطبيق ان شاء الله غيبان لكم. دابا انا مازال ما كنجربش هاد لي ميثود هادي فما كتبانش لكم باش كنشرح بوضوح، غير غنجيو نطبقوا هاد غنكريو لا ميثود مين ونطبقوا هاد المسائل هادي راه غتوضح لكم الامور. المهم نكمل دابا. Notre méthode equals qui permet de comparer l'égalité profonde de l'objet avec un autre ensemble. يعني كتأكد واش deux ensembles sont égaux، يعني العناصر اللي كاينين في هاد l'ensemble هما العناصر اللي كاينين في هاد l'ensemble. إلا مثلا واحد l'ensemble عندي فيه 0 1 2 3 4 un autre ensemble عندي فيه 0 1 2 3 4 فهاد لي deux ensembles sont égaux. فهاد equals هادي كترجع ليا true. إلا ما كانوش égaux فهاد equals خصها ترجع ليا false. إذا هنا كاينين دو زونسومبل تابعوا هاد القضية. فغنجي نكري اون ميثود
نسميها equals دونك public وغترجع لي اون فالور بوليان على حساب واش ايغو ولا ماشي ايغو ترو ولا فولس equals وغتاخد كوم ان بارامتر ان انصومبل فغندير ليه هنا انتيجر 7 ونسميه انصومبل ايوا خصني ندور ونقارن لي فالور اللي كاينين في ان انديس في هاد الطابلو واش كتساوي لا فالور اللي كاينه في لو ميم انديس في الطابلو الاخر لان هنا كاينين دو زوبجي عقلوا معايا كاين لوبجي اللي غنكري من هاد لا كلاس وعاد كاين هاد لوبجي اللي دوزتو كوم ان بارامتر فغنجي نتيستي في لاكاز الفلانيه من طابلو ديال هاد لونسومبل هذا ولاكاز الفلانيه ديال في لو طابلو ديال لوبجي اللي غنكري من لا كلاس واش طابلو اي هنا كتساوي طابلو اي هنا فغندير فور وبما ان لي طابلو ديالي عندهم نفس السعه فلا بوكل فور غدور فيهم بجوج فور انت اي est égal à 0 point virgule i inférieur à max point virgule i plus plus ندخل داخل وغنجي ندير if tableau i différent ensemble point tableau i في هاد الحالة return false ونخرج برا لا بوكل وندير return true اش قلت لي دابا دير فاش غنكري دي زوبجي من هاد لا كلاس integer 7 غيديرو ابل هاد لا ميثود equals فان لوبجي غيدير لابل هاد لا ميثود equals وهاد لا ميثود equals فيها كوم بارامتر ان اوتر اوبجي من لا كلاس integer 7 اللي هو سميتو ensemble اذا هنا كاينين جوج ديال لي زونسومبل لونسومبل اللي دا ابل لهاد لا ميثود equals ولونسومبل اللي كاين هنا كوم ان بارامتر وكل واحد فيهم راه عنده الطابلو ديالو فهاد الطابلو هذا بما انني ما درتش ابل هنا شي اوبجي فهاد الطابلو هذا ديال لوبجي كورون لوبجي اللي دار لابيل لهاد لا ميثود ايكوالز وهاد الطابلو هذا راه خاص بهاد لونسومبل هذا فكاينين هنا جوج ديال لي طابلو ديال لوبجي اللي دار لابيل ايكوالز والطابلو ديال لوبجي اللي دخلناه هنا كوم ان بارامتر كنمشي ونتيستي كا بار كا اي ايغال 0 واش طابلو 0 يعني لا كاز 0 في الطابلو ديال لوبجي كورون كتساوي لا كاز 0 في الطابلو ديال هاد لوبجي هذا اللي دخلنا هنا كوم ان بارامتر الا كانوا ايغو يا اما بجوجهم فيهم ترو يا اما بجوجهم فيهم فولس الا كان بجوجهم فيهم ترو فزيرو كينتمي لهاد لونسومبل وزيرو كينتمي لهاد لونسومبل اذا العدد راه كاين في لي دو لونسومبل فما عندي ما ندير به هذاك خدام ليا ترو الا لقيت ولو عدد واحد كينتمي لواحد لونسومبل ما كينتميش لونسومبل اخر فخصني نرجع فولس مثلا جينا وصلنا مثلا ل 10 هنا لقيت طابلو 10 فيها ترو هذه فيها ترو وانسومبل طابلو 10 فيها فولس اذا هاد كونديسيون هذه خدامه فغيجي يريتيرن فولس وفيما كتلقى اون ميثود ريتيرن فولس صافي ما كتكملش الكود كترجع فولس وكتحبس اذا فاش غنرجع فولس هنا هاد الكود هذا كاع ما غيطبق اون ميثود غير كتلقى ريتيرن كترجع ديك القيمه وكتسد ما كتكملش الكود اللي من موراها اذا الا لقى واحد ليليمون كيخالف واحد ليليمون لقى هنا ترو وهنا فولس فهاد الكونديسيون متحققه فغيرجع ليا فولس ويخرج من لا ميثود ديالي ما كاين لاش يكمل الا داز على كاع لي كا ومع ما الكونديسيون ما تحققاتش اذا هاد ليليمون ما عمرو ما كيخالف هاد ليليمون اذا ديما لي زيليمون ديال الطابلو الاول كيساوي لي زيليمون ديال الطابلو الثاني اذا لي زونسومبل راهم ايغو فهادي ما عمرها ما غتطبق فغيرجع ليا ترو اذا كيرجع ليا ترو الى هاد الكونديسيون ما عمرها ما تحققات وامتى ما عمرها تحقق الا كانوا لي طابلو سون ايدونتيك مثلا ترو فولس ترو فولس شي لا ميم شوز الا كان ولو اليمون واحد مختلف فهاد الكونديسيون غتحقق على الاقل مره واحده فغيرجع ليا فولس اذا هكذا حنا تيستينا ليغاليتي ديال جوج ديال لي زونسومبل نجي نكمل ajouter un moyen d'instancier la classe en copiant les éléments à partir d'un tableau d'entier fourni en paramètres فاش كتكري ان اوبجي كيكون خاوي ديك الساعه انت خصك تبقى تزيد فيه وتنقص منه اكسيتيرا دابا قال لك بامكاننا نكريو ان انسومبل نجيب لي فالور اللي كاينين فيه من ان طابلو عادي يعني غنجي هنايا ونكري ان نوفيل كونستركتور لان لانستونسياسيون فيما يقول لك المو انستونسي خصك تكري ان كونستركتور فغنجي هنايا بوبليك integer 7 هنا غناخد ان طابلو
فغندير انت منسميهش طابلو عاوتاني نسميه تاع هاد المرة، وخصني نجي نكوبي هاد لا لين هادي ونحطها حتى هنا. علاش؟ لان هاد الطابلو هذا راه ما درناش ليه لينيسياليزاسيون. الا جيتي خدمتي بهاد الكونستركتور فانت درتي لينيسياليزاسيون، ولا جيت خدمت بهاد الكونستركتور وما كنتش داير هاد لا لين هادي، راه هاد الطابلو هذا ما تانيسياليزاش. فاش غتخدم البروغرام يعطيك نيل بوينتر اكسبشن، غيقول لك اسيدي انت باغي تخدمي بواحد الطابلو وانت ما انيسياليزيش. والمساله هنا نجي نتيستي هاد الطابلو اللي دخلت ليه هنا واش نول ولا ماشي نول. فغندير اون كونديسيون if t différent de nul. الا كان différent de nul ندخل لداخل و اون بوكل فور. دونك فور int n في الطابلو ديالي pour chaque valeur في الطابلو ديالي غندير لابيل لا ميثود put اللي ديجا كرينا put n، يعني زيد ليا هاد لا فالور هادي في الطابلو ديالي. ما كاينش نبقى نضرب تماره، ديجا كريت لا ميثود put اللي كتزيد ليا ان نومبر في الطابلو ديالي. فبور شاك اليمون في هاد الطابلو اللي عطينا هنا كوم ان بارامتر خزن ليا داك ليليمون في الطابلو ديالي اللي هو الطابلو الفوقاني هذا. صاي نجي نكمل. ajouter les opérations inter et union، l'intersection ou l'union des جوج ديال les ensembles. اذا inter غتاخد كوم ان بارامتر ان انتيجر سيت يعني ان انصومبل. اذا كاين لوبجي اللي غيدير ابل لهاد لا ميثود انتر، وكاين لوبجي كوم ان بارامتر. نجي هنايا لتحت عندي بوبليك. واش غترجع ليا هاد لا ميثود هادي؟ اش قالك غترجع لينا؟ غيرجع ليا ان اوتر ensemble. غندير l'intersection ديال deux ensembles غترجع ليا un ensemble. اذا هنا public غترجع ليا un integer set integer set، وقالنا نسمي لا ميثود inter وغتاخد كوم ان بارامتر un integer set نسميه عاوتاني ensemble. دابا هنا انتبهوا راه كاين ثلاثه ديال لي زونسومبل. هنا كاين لونسومبل اللي غيدير ابل هاد لا ميثود، وكاين الانصومبل اللي غنعطيه هنا كوم ان بارامتر، وكاين الانصومبل اللي غترجع ليا هاد لا ميثود. اذا اول حاجه غنجي نكري داك الانصومبل اللي غترجع ليا هاد لا ميثود هادي. غنجي هنايا انتيجر سيت نسميه او ايكالا نيو انتيجر سيت، ايوا غنجي ندير ان بوكل فور باش نضيف لي طابلو. دونك int i est égal à 0 point virgule i inférieur ou égal à max point virgule i plus plus. وهنا خصني نجي نتيستي الا كانت لا فالور طابلو اي فيها ترو وانصومبل طابلو اي فيها ترو، اذا داك الاي راه كاين في لونسومبل اللي دار لابيل هاد لا ميثود انتر، وكاين في هاد لونسومبل هذا فخصو يتزاد حتى في هاد لونسومبل هذا. هادو على الانترسيكسيون كاين في هاد لونسومبل وكاين في هاد لونسومبل حطو ليا حتى في الانترسيكسيون. اذا غنجي ندير اون كونديسيون if طابلو اي يعني طابلو اي فيها ترو and ensemble point طابلو اي يعني بجوجهم فيهم ترو، ف هاد ليليمون غيتزاد في طابلو او. فغنجي ندير او بوين طابلو اي est égal à true. صايب هادشي اللي غنحتاج. وهنا نرجع داك لونسومبل هذاك return او. اش قلت لي هنا يدير هاد او هذا راه فيه ان طابلو ولي فالور فيهم كاملين فيهم فورس، لان قلنا مبدئيا غير كتكري ان انصومبل راه فيه ان طابلو كاع لي فالور ديالو فيهم فورس، لان الطابلو كيكون خاوي مبدئيا. الا جيتي لقيتي داك لانديس كاين في الطابلو ديال لوبجي اللي دار لابيل هاد لا ميثود انتر، هذا هو معنى هادي ترو، يعني راه الاي كاين في لونسومبل والاي كاين في لونسومبل اللي حطيت هنا كوم ان بارامتر. اذا اي كاين في لي دو زونسومبل فداك الاي حطوا لي حتى في هاد لونسومبل هذا هو علاش درنا هنا ترو. الا ما كانش خليه فولس ومن بعد تجي رجع ليا داك الاو. اذا هاد الاو هذا راه الطابلو ديالو لي كاز اللي فيهم ترو راه هما لي كاز اللي فيهم ترو هنا وفيهم ترو حتى هنا. كتظن المسائل تكون واضحه. نجيو دابا نديرو لونيون. غنكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في وبلاصه انتر غندير
اونيون، واللي غيتبدل هنا غندير او، لان لونيون خص غير واحد فيهم يكون فيه ترو، يا اما هذا فيه ترو يا اما هذا فيه ترو. الا كان بجوجهم فيهم ترو راه غنزيدو في لونيون، الا كان غير واحد فيهم فيه ترو راه غنزيدو في لونيون. هذا هو الفرق ما بين اي وما بين او. اي خص يكون هذا فيه ترو هذا فيه ترو، عاد تكون هاد الكونديسيون متحققه. اما هنا الا كان في هذا ترو وفي هذا فولس كونديسيون راه متحققه، والا كان في هذا ترو وفي هذا فولس يعني راه ليليمون كاين في هذا لونسومبل وما كاينش في هذا لونسومبل. واش خصو يكون في لونيون؟ نعم، لان لونيون دو دو زونسومبل هي اي اليمون كاين سوا في هذا لونسومبل سوا في هذا لونسومبل. دونك هكذا نكونوا سالينا لا كلاس انتيجر 7. وانا نعيد كنت باغي ندير التست ديالها اليوم هكا راني نعيد، فغنتوقف هنايا. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غندير لكم التطبيق ديال هادشي باش يبان لكم كل ميثود راها كدير الخدمه ديالها، وغنوضحوا بالضبط شي مسائل هنا يمكن يكونوا يبانوا معقدين ما واضحينش. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.